السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم غنعطيكم واحد الوصفه رائعه انا كنستعملها بدوري. كنعطيها لولادي. هاد الوصفه كتكون من الشريحه والثومه. ها هي الشريحه والثومه هادو فورين. شديت الشريحه وخشيت فيها الثومه، هاد الكميه كامله ها هي فورتها. خديت هاد الكميه ديال الشريحه هادي اللي عندي دابا، وخديت كوبه واحده ديال الثومه وفرقت الثومه. كل شريحه كنخشي فيها وحيده وحيده وحيده. ها هي فورتها ولات رطبه بحال هكا كما كتشوفوا، هي رطبه رطبه. ها هي الثومه راها بحال تمعسيها بحال الكريم. ها هي فورتها وغادي دابا نطحنها في هذا الخلاط اليدوي تولي بحال العجينه، وغنرقدوها في زيت العود في زيت الزيتون. هاد الوصفه كتصلح الناس اللي عندهم سعال، اللي كيكحبوا في الليل بزاف، خصوصا الاطفال ملي كيضربوا من البرد كيكحبوا فيهم الحساسيه، كيكحبوا ما كينعسوش مساكن، كيبقاو سهران كيكحبوا بالكحبه يعني ودير التنفس والربو. هاد الوصفه هادي تياخدوها في الصباح على الريق عاشق. انا بنتي كنعطيها عاشق في الصباح كتفيق ما تغسل شي طباط هكا، كنعطيها عاشق قبل ما تفطر. عاشقه هي مرقده، تكون مرقده في زيت العود، يعني كنعطيها في المعجون هكا، المعجون مخلوط مع زيت العود، تاكلها كتسرطها ماشي تمضغها، كتسرطها صافي وتفطر. وعاوتاني في الليل ملي تبغي تنعس نعطيها عاشقه وتنعس، ماشي تشرب الماء صافي وتنعس، يعني كتنعس مرتاحه ما كتكحبش. ونفس الوقت ملي كتتبع هاد الوصفه كتبقى تخرج داكشي اللي في الصدر ديالها، كتخوي داكشي اللي في صدرها، داك البلوغ اللي كاين في صدرها كيخرج. ومع الدراري الصغار ما تعرفوش يخرجوا داكشي اللي في صدرهم، داكشي كيطلع. وحتى الكبار ياخذوا، تعرفوا بان الثومه مهمه وانتيبيوتيك يعني مزيانه، والتين كذلك مزيان، راه فيه مواد راه املاح وفيتامينات ومعادن راه مهمه للصحه الاطفال والكبار. والتين مهم لاصحاب اللي عندهم القبض والامساك، يعني الا شديتي التين شديتي بوحدو وخدتو حتى الثومه، الا شديتي التين ورقدتيه في الماء نهار، دابا الصباح ترقديه في الماء، وفي الليل في الماء سخون الماء مغلي، وفي الليل تشربي داك الماء وتنعسي. في الصباح عاوتاني تفيقي ترقدي عاوتاني تاخدي عاوتاني تفيقي في الصباح تشربي عاوتاني نفس داك الماء. يعني راه خصك تداومي غادي القبض كيمشي، يعني باذن الله ما تيبقاش. خصك تداومي ماشي مع المداومه، ماشي ديك الساعه، على حسب القبض كيدير. كاين اللي كيقبض يكون مده طويله، كاين اللي يلا يوم وثلاث، المهم على حسب مستوى القبض. هادشي اللي كاين. المهم دابا غادي نطحنوا يعني نطحنوا في هاد الخلاط بحال هكا كما كتشوف. نوريكم كيفاش هاد شي العجين، عجين رائحه العجين. هي عندي قديمه كما كتشوفوا، هي كانت عندي فيها زيت العود كملات لي، خصني نعاود نصاوب باش نعطيها لبنتي. هانتي شتي دابا غادي نديرها في هاد القرعه، هانتوما نديرها في القرعه بحال هكا، قرعه الدجاج. نكفح عليها الزيت البلديه بحال هكا. هانتوما بحال هكا، هاهي فيها الزيت البلديه. كتخشيوها لداخل تخليوها، راه كتولي وصفه رائعه ياكلها، واخا ما مريضش ياكلها، شي ما مريضش بقى صحيح ياكلها، راه مفيد. الثومه مفيد، التين مفيد، العود مفيد على الريق، خاص تخاد هذا على الريق في الصباح راه مزيان.
شفت الدراري الصغار اللي كيمشيو للمدرسه كيكحبوا في القيسم هكا في الصباح، الا خداو على الريق مشيو القيسم ما يكحبوش بزاف، كيكحبوا كيطلعوا داك البلغوم، اما ديك الكحبه القاصحه كل ساعه ما تبقاش فيهم. راه مزيان انا مجرباها. وانتوما الدراري الصغار هما اللي يعني كيمرضوا بزاف والبرد والكحبه، ديروا لهم الثومه قويلات، كتسخني الثومه كتحمريها شويه في البوطه، ماشي تحرق تحمر، ديريها قويلات ديريها في شي زيت العبز تغشي عليهم ينعسوا مرتاحين. وهذه وصفه رائعه مجربه. والى اللقاء في وصفه جديده ان شاء الله. مع السلامه.